الولد طاردني هو ومرته وبناته. وصلتنا هسه مناشده بخصوص مرة موجودة بمستشفى النعمان، ابنها طاردها صار لها يومين وتريد مكان تسكن بيه. امشي وياها، خل نروح نشوف ايش بيها ونجيبها يمنا ان شاء الله. شلونك امي؟ صار لك قد ما من البارح. من البارح. احنا دار مال المسنين وعندنا هم مكان للمسنات، وياك مكان نظيف تنامين بيه. هناك اكلي. واكلك وشربك علاجي. وكل شيء، واحنا نخدمك ومثل ولدك ان شاء الله. احنا عندنا دارين، دار اللي بصفك مال رجال، والدار اللي انت راح تقعدين بيه مال نساء. وياك اثنين نسوان مرتبات وحلوات مثل وجهك، الله يحفظك ان شاء الله. والعاب اوسكار شنو خلفه مال بناء؟ طقر مال ليبورو، هسه هناك بعد كله مال ليبورو، ماكو اوسكار. يا الله، يا هلا، شرفتينا ونورتينا وكل الهلا بيك. هذا البيت المتواضع، مساحة 150 متر، الواجهة 4 في 3. يا 4 في 3 الواجهة. يابا السلام عليكم، يصير ندخل؟ لا تدخلونا يابا يابا. شفتي؟ هيك اريدك تستقبليني من اجيك اقول السلام بعد. راسك. فدوى راسك. عيش ابنك. ذاك اليوم جبنا لكم هدايا، هالمرة جبنا لكم اغلى من الهدايا. تفضلي امي. تفضلي امي وابوي. يلا تصبحون على خير. الله.